سبحانك يا منتهى أمل الآملين، ويا غاية سؤل السائلين، ويا أقصى طلبة الطالبين. سبحانك يا أمان الخائفين، يا ذخر المعدمين، يا كنز البائسين. سبحانك يا غياث المستغيثين، يا قاضي حوائج الفقراء والمساكين. ها نحن بباب كرمك واقفون، وبحبلك الشديد مستمسكون. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا